الله أكبر. حلب باب الحديد، آثار قصف الوحشي على الحي. الله أكبر. الله أكبر. في حدا هون كان؟ لا لا، أنت عم تصور نزل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. انهيار مبنى نتيجة القصف من قبل عصابات الأسد. الله أكبر، الله أكبر. في حدا بالبناية لسه؟ البيت فاضي؟ ما مو البيت فاضي؟ البيت فاضي؟ هذا فاضي، هذول يعني. لا، ما أنا هذا الشاب الولد. الله أكبر.